بزاف ديال les tâches اللي كنا كنديرهم في ساعات ولا ايام، الذكاء الاصطناعي ولا قادر يديرهم في ثواني فقط. باش انت تستافد من هذه الموجه، غنعطيك في هذا الفيديو كاع les outils ديال ال AI اللي دايرين ال buzz في هذا الوقت، وكل واحد فيهم لاياش كيصلاح. Tome AI، outil كتصاوب لك des présentations احترافيين باستعمال الذكاء الاصطناعي. يكفي تكتب ليها غير السمية ديال ال sujet اللي بغيتي دير عليه présentation وهي غتقدها لك كامله. ChatGPT، outil اللي في الغالب غتكونوا سمعتوا عليه déjà حيت دار ال buzz في العالم كامل. كتعطيه اي سؤال او يصايب لك اي حاجه، بحال شي lettre de motivation، CV ولا programme ديال الماكله، وهو كيتكلف. midjourney.com، bot خطير بزاف، كيرسم لك او كيديزايني لك اي image، site او اي حاجة اخرى بطريقة احترافية وفي مده ما كتعداش 10 ثواني. murf.ai، كيحول اي texte كتبتيه لمقطع صوتي وكتختار انت السرعة وحتى الطريقة باش كيدوي. designs.ai، موقع كيصايب لك ال design ديال اي تصويره او فيديو باستعمال الذكاء الاصطناعي وفي ثواني معدوده. writer.me، كيكتب لك اي texte، سواء كان article، description ديال شي produit، email او حتى اغنية باستعمال الذكاء الاصطناعي.